أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري. يا رب يا رب يا رب يا يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم.